كان هنا حاجه هنا اهو بقول لك اهو. ايه ده؟ ايه ده؟ انا بقول لك ده بيطلع. الله يخرب بيتك. لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. ازاي ده بقى كان هنا دلوقتي لو انت من الناس اللي دايما مش مصدقه الحاجات اللي انا بعملها وبتقول عليا فيك، انا جاي النهارده اعمل لك حدث عالمي. انا هخلي العالم كله يتكلم عن بيتر بومبو وعلى اللي هيعمله في الفيديو ده. النهارده جمعت اكتر ناس مش مصدقه الحاجات اللي انا بعملها، ومكلم واحد صاحبي موجود بره مصر مش هنا، اسمه ديفيد. يا ديفيد. ايه يا بومبو حبيب قلبي. حبيبي، جهزت الحاجه اللي قلت لك عليها؟ جهزت كل حاجه دلوقتي وانا قدام برج خليفه. طيب تمام، حلو كده. حلو جدا. طيب انا دلوقتي انت عايز افهم انت جايبني هنا ليه؟ مش مهم تفهم انا هعمل ايه، المهم بس انت ركز. ركز بس كده، خلي الكادر دايما موجود على المكان ده. تمام. ما تغيروش نهائي اهو يا مهما حصل. اهو تمام. بصوا بقى. طيب تمام. خلاص، بص انا عايزكم بس تركزوا عشان النهارده الفيديو ده للناس اللي بتقاوح كتير كده زيكم. كده بس خلي ديفيد ده معاك، هو بره مصر زي ما انتم شايفين جنب برج خليفه. حلو. بص بقى، انا هنا معايا، ركزوا كده، معايا اللوجو بتاعي طبعه على مفرش زي ما انتم شايفينه. حلو، مفيهوش حاجه، عادي جدا. ركزوا بقى، انا اخترت النهارده المكان ده مخصوص عشان اثبت لكل اللي بيتفرج واثبت لكم ان انا مش مأجر استوديو ولا حاجه. انا جنب برج القاهره عشان اعرف كل واحد بيتفرج على ايه. في البرج ولا ايه؟ لا ما تقلقش هتقبض علينا والله. انا دايما عكس التوقعات. ما بيعملش اي حاجه واحنا دايما بنقول عليه كده، وهنشوف دلوقتي. ماشي. لا انا مش هخفي، اكيد انا مش سهل قوي كده. لا، الموضوع اكبر من كده. ركزوا بقى، عارفين اللوجو بتاعي ليه فيه جناحات؟ عشان بيطير. انت بتتريق؟ طيب بص بقى، انا هقول لك ليه اللوجو بتاعي فيه جناحات. هو بيطير فعلا، بس بيطير بشكل محدش بيشوفه. لا بص، هعد في ثانيه واحده كده. هاخد اللوجو بتاعي. ايوه هيعمل ايه يعني؟ عايز ايه؟ في ايه؟ بجد؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ده نزل خالص. عفريت ده ولا ايه؟ كان واقف هنا دلوقتي. ازاي يعني؟ ده مش بني ادم. دوروا يا جدعان كويس. ده مش بني ادم على فكره. ايه العبط اللي بيحصل هنا ده؟ راح فين؟ طيب راح فين؟ تعالوا كان هنا حاجه هنا اهو. بقول لك اهو. ايه ده؟ انا بقول لك ده بيطلع. الله يخرب بيتك. لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. ازاي ده بقى كان هنا دلوقتي اهو. اختفى. وعلشان خاطر الناس اللي مش مصدقه الحاجات اللي انا بعملها، الفيديو ده معمول عشان خاطر اعرف ان مين بيتر بومبو وبيتر بومبو بيعمل ايه. اي حد بقى مش مصدق اللي انا بعمله هنا في الامارات من الناس اللي كانت بتكلمني، انا موجود لاي حد مش مصدق. ولو انت من ضمن الناس اللي مش مصدقه، ابعت لي وقول لي انت فين وهاجي عشان اجننك. اتفقنا؟ يلا، ما تنسوش بقى تعملوا لايك وشير والحاجات الحلوه دي. استنوني في باقي الفيديوهات بقى وتتفرجوا على الحاجات اللي انا هعملها هنا. شكرا، بحبكم. سلام.